انتهت رحلة الصاروخ لونج مارش 5 في باطن المحيط الهندي. وقالت الصين أن أجزاء من صاروخها التائه دخلت الغلاف الجوي في الساعة 10:24 صباحا بتوقيت بكين، وسقطت في موقع بخط الطول 72.47 درجة شرقا وخط العرض 2.65 درجة شمالا. وأضافت بيانات بكين أن الصاروخ تفكك فوق بحر العرب بعد دخوله الغلاف الجوي بطريقة عشوائية، وأن بقاياه سقطت في المحيط الهندي. وأشارت الإحداثيات الصينية إلى منطقة جنوب غربي الهند وسريلانكا. وبدأت قصة الذعر في 29 من أبريل الماضي، حين أطلقت الصين أول المكونات الثلاثة لمحطتها الفضائية CSS بواسطة صاروخ يدعى لونج مارش 5B، إلى أن بكين فقدت التحكم في الصاروخ، مما كان يعني خطر سقوطه وتحطمه في أي منطقة.